لحظة guys، شنو التحذير؟ Okay guys، تحذير غريب جاني. Okay، لاني بس حطيت ال phone، لما حطيت ال phone رحت واجيت يقولوا الصورة ثابتة. وخير يا طير، الصورة ثابتة. ويعني صراحة تيك توك ما إلهم حل. Okay، فراح اطلع وادش مرة ثانية. اللي مو ضايفني يضيفني guys، مو ضايفني يضيفني. اي والله صراحة تيك توك ما إلهم حل، يقولوا ان انا صورة ثابتة، حطيت ال phone وراح. وين المشكلة؟ راح. فاللي ما ضايفني ضيفوني، بس اطلع وادش على مود التحذير، بس يروح التحذير يا guys. Okay، راح اطلع وادش. اول كنا نقول لك الحمد لله على السلامه، يعني بتعرف بتفاصيله، لا بتعرف تفاصيل. لا بتعرف تفصلي، مش عم تشلك انا. فصلت؟ متى فصلت؟ ما عم ببعث لك انا، ليه عم تفصلي؟ شكرا يعني. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شو بك ملبكة؟ وياك. شو بك ملبكة ومتوترة؟ شو يعني، في شيء؟ متوترة ايه، بي داش متوترة. متوترة قال. كبسوا يا عيال. بس مبيض بلا عملت ثلاث كبسات، بس مبيضة على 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 هالغيبة، بيضيت شوي. شو عامل؟ أنا بيضة. كنت ناقعة حالك بالحليب؟ طرشولة يا عيال. شنو؟ عم اقول لك ناقعة حالك بالحليب؟ شنو؟ ناقعة حالك بالحليب، بالحليب كنت ناقعة حالك بالحليب لحتى مبيضة؟ لا، هاي نور الإيمان. ما شاء الله. وياك إزعاج. كبسوا يا عيال، كبسوا وشيروا يا عيال. قال عم نسلم علي، قال عم ترفضنا. ما رفضت، أنا جديت هسه فتحت. بيك خير، مريض أنت؟ هلا بعدني من شوي حاكم وحدة تشيل الميك اب من عن وجهها، يعني عبالك تنجلدي؟ ليش الإضاءة هيك؟ عبالك تنجلدي؟ يلا جلدني. بس عن جد ليك صاير وشك ابيض، شو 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 عامله شي يعني لحتى هيك مبسوطه مزهر وشك مبيض؟ يلا روح، والله تعبت اجاوب. ما عن وجهك. يا عيال كبسوا يا عيال، 20 وردة، اف العمى هيتنا ننحكم حكم ما بيرحم. 20 وردة، 20 وردة guys. 20 وردة لنحكمها لهالقردة يا عيال. والله شو عاملة مبيضة؟ Guys آخر جولة وياها. يا بالناقص بدك هلا بفصل وبمشي عادي. Guys 20 وردة. بس الحق علي انه عامل لك قيمة لسلم عليك. واطلع. الصدام. موترة يا عيال. هب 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 ابو ركان الطب لب اهل السعودية انا. لك يسعد ربك يا غالي، يسعد ربك يا ابن المملكة. ورودك اسود. انا واثق حتكسبني الجولة، انا واثق منك، واثق ان شاء الله. الله كريم. كبسوا وشيروا يا عيال. جايز ايه الجولة؟ تكتكاتك يا الأصلي. ربع التكبيس وال share ايد وحدة. ايه الجولة؟ ابو ركان 200 نقطة او 300 نقطة بناخذ من طيرة. طيرت 300 نقطة. هذا مستواك الخايس. طيرني بأسد. الله كريم. بعدين بتخطفي لها الداعم. ازعاج اقسم بالله. ادعمها. تموني يا حبي علي تمون، تمون لو تخطي علي تمون، خذ راحتك. يلا طالع مع صاحبك. كبسوا يا عيال. علي خطاك ليسوم خطا جاء. شغل من عندك يا طيبة. والله شغله. هلا بشغله، شغلنا الطفل. هلا توتا عمري هلا. كبسوا يا عيال، كبسوا كبسوا. هدي يا طيب يا عيال، كبسوا كبسوا. بتعرفي شو؟ وربي انك وحدة بطاطا، نفسي احكمك هيك. تنزل حواجب ولا تحت تطلع. 19 اسكت. كبسوا يا عيال. تمام الصوت لعلي تمام. بدك يا طيب. كلهم يلعبون. وياي سناب بعد الدعم. رحبي فيني، ما راح أرحب فيك وتعرف ليش. سنابي. ايه راح التحذير خلاص. ويا منو ألعب؟ كلهم يلعبون ما شاء الله. يا ملوكتي بعد. 3 ايام اللي. ترى الحمامات منين؟ ठीक है ना? مساء النور. ठीक है. हाँ भाई. لونها يعني. أنا حابة لون الستاير كيفي، أحب الأحمر. تكفين أعطيني سنابك. بعد الهدف تكمل لي هدف أسد وأعطيك سنابي. बड़े कुत्ते हम देता है किसका? मेरी भी शुरू होने वाली है, नींदर इतनी सोहनी आई हुई है।